السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في لابارتي اللي قبل كنا شفنا الدياغرام دو بريدومينونس. دابا غندوزو لواحد لابارتي اللي مهمة بزاف اللي غتخليك تفهم مزيان الشيمي اون سوليسيون، هي اسبيس ماجوريتير و اسبيس مينوريتير. حيت حنا في لاشيمي ضروري كنيجليجيو شي حاجة قدام شي حاجة بور فاسيليتي لي كالكول، وهذا كنديرو دي زابروكسيماسيون. دونك من بين لي زابروكسيماسيون اللي مهمين اللي كنديرو هي اللي شفنا في الاول ميليو اسيد و ميليو بازيك. دابا غنشوفو اسبيس ماجوريتير و اسبيس مينوريتير. هذا الفيديو مهم بزاف. دونك غادي نشوف إلا غناخد واحد كوبل اسيد باز اش ا لا فورم اسيد مع لا فورم باز ديالو بازيك. دونك قلنا في هاد السوليسيون هاد لاسيد ملي غنديرو مع الماء شنو غادي نلقاو؟ غنلقاو لاسيد كي غيس وغنلقاو لا باز ديالو وغنلقاو اش 3 او بلس وغنلقاو اش او موان اللي كاينه ديجا في الماء. دونك هاد لاسيد ولا باز كونجوغي ديالو كيف درنا في الدياغرام دو بريدومينونس عندنا لا كونستونت داسيديتي هي لا كونسونطراسيون دو H3 او بلس فوا لا كونسونطراسيون ديال لا باز سور لا كونسونطراسيون ديال لاسيد. إلا دخلنا عليها موان لوغ، دونك موان لوغ دو كا تساوي موان لوغ ديال H3 او بلس موان لوغ ديال لا باز سور H3 او بلس. شوفوا معايا هذه قلنا هذا بحال اللي درنا المره اللي فاتت. موان لوغ دو هذا هي البي كا، هذه هي البي كا، هذه هي البي اش. هذه موان لوغ ديال لا فورم بازيك سور لا فورم اسيد. هي لا فورميل. دونك الا دينا غنلقاو بي اش تساوي بي كا. هذه هي اللي لقيناها في الدياغرام دو بريدومينونس. ولكن الفرق بين اسبيس ماجوريتير وداك الدياغرام دو بريدومينونس كنقولوا واحد كبر من الاخر. دابا لا، دابا غنمشيو للكا الاولاني نشوفوا معنا غنقول واحد ماجوريتير. دونك كا 1 الا اختارينا انه لاسيد هو اللي ماجوريتير. دونك اسيد ماجوريتير يعني اش شنو كنقصدوا بها؟ يعني لاسيد اكبر بكثير اش ا لا كونسونطراسيون ديالو اكبر بكثير من لا كونسونطراسيون ديال ا موان. ماشي الياتوار هذاك الشيء في لاشيمي. امتى اسبيس كيكون كبر من اسبيس بزاف ماجوريتير وهذا مينوريتير؟ ملي كيكون كبر منه او موان 10 مرات. دونك لا كونسونطراسيون ديال لاسيد اكبر من او يساوي 10 مرات لا كونسونطراسيون ديال لا باز. الا تحقق هذه الكونديسيون كان كبر منه 10 مرات راه كنقول انه لاسيد هو اللي ماجوريتير ولا باز هي اللي مينوريتير. دونك غنمشي بنفس الطريقه اللي درنا في الدياغرام دو بريدومينونس. دابا الرابور بغينا لا باز على لاسيد. دونك اش غادي يكون عندنا هنايا؟ دونك لا كونسونطراسيون دو ا موان سور لا كونسونطراسيون دو اش ا اش كتساوي ا موان سور اش ا وغنجيبو 10 للطرف الاخر. دونك هذه غنقسمو عليها وهذه غتولي هي 1 على 10. دونك وشكون هو اللي كبير؟ 1 على 10. دونك هذا غير كالكول. دونك 1 على 10 هي 10 موان 20. بغينا نصايبو هاد لا فورميل. دونك غندخل عليهم باللوغ. دونك لوغاريتم دو لا باز سور لوغاريتم ديال لاسيد شنو كتعطينا؟ انفيريور ايكالا موان 20. لوغ ديال 10 موان 20 هو موان 20. دونك الا بغينا نصايبو هادي شنو غنمشيو نديرو؟ غنزيدو بي اش هنا و بي اش هنا. دونك بي اش بلس لوغاريتم ديال ا موان سور اش ا راه كيفاش داير؟ انفيريور او ايكال. سوا ندير ان ستريكتومون انفيريور ولا انفيريور ايكال ا اش ا موان 20 بلس بي كا ا. غنزيد بي كا ا، عفوا غنزيدو بي كا هنايا باش نصايب البي اش. بي كا ا بلس ديال بي اش بي كا ا موان 20. دونك لاحظوا معايا هذه شنو هي؟ هذه راه هي لو بي اش. دونك شنو هي النتيجه؟ هادشي اللي كيهمنا هنايا. دونك لو بي اش كيفاش غيكون؟ اصغر من او يساوي بي كا ا موان 20. دونك الا كان البي اش انفيريور او ايكال بي كا ا موان 20 دونك نقدر نصايبها بحال هكا في الدياغرام. دونك شنو قلنا؟ هذا البي اش، هذه البي اش كتساوي بي كا ا، ولكن حنا بغيناها هي بي كا ا بي اش كيساوي بي كا ا موان 20 في هاد لازون قل منه. دونك هنايا الا كان قل من هاد البلايص اللي بي اش ديالو قل من هادي دونك هنا غيكون لاسيد اكبر بكثير من لا كونسونطراسيون ديال لا باز. يعني لا فورم اسيد لاسيد هو اش؟ هو اللي ماجوريتير ولا باز كيفاش دايره؟ لا باز مينوريتير. يعني الا كان عندي مثلا اش ا، الا كان عندي اش ا بلس شي ايكواسيون بلس ا موان في هاد لا زون هذا نيجليجابل قدام هذا. دونك نقدر نحيدو بحال ما غاديش ياثر. هادشي علاش قلت لكم هاد لابارتي
راه مهمه بزاف. دونك غندوزو للكا الثاني. دونك شناهي كتقول لنا هاد الكا الثانيه؟ كا 2. في الكا الثانيه بالعكس. دونك شكون هو اللي غيكون ماجوريتير؟ دونك كا 2 غيكون عندي لا باز هي اللي ماجوريتير. يعني اشنو كنقصدوا بان لا باز هي اللي ماجوريتير؟ يعني لا كونسونطراسيون ديال لا باز اكبر بكثير من لا كونسونطراسيون ديال لاصيد. امتى كيتحقق هذا؟ الا كانت لا باز كبر من 10 المرات لا كونسونطراسيون ديال لاصيد. الرابور ديالهم دونك الرابور ا موان سور اش ا غادي يكون سوبيريور ايكال 10 سو كي امبليك غندخلوا عليها باللوغاريتم de a moins sur HA supérieur égal à log de 10 اللي هو 1. غنزيدو PKA هنا و PKA هنا. دونك كتولي عندي PKA بلس لوغاريتم ديال لا باز سور لاسيد HA. كيفاش دايره هادي؟ supérieur égal غنزيدو هنا PKA بلس 1. دونك شناهي الريزلتا اللي وصلنا لها هادي؟ شناهي؟ راه هي PH. دونك سو كي امبليك أنه لو بي اش كيفاش غيكون سوبيريور ايكال بي كا ا بلس 1. مهمه بزاف هاد لابارتي. دونك قلب البي كا ا موان زا لاسيد هو اللي ماجوريتير اكثر من بي كا ا بلس 1 لا باز هي اللي ماجوريتير. دونك الا بغينا نطراسيو لا شيمي اون سوليسيون راه هادشي مرتبط ببعضياته. دونك راه خصك ضروري دوز البارتي تتميتريزي مزيان لا بارتي الاولى. دونك هاد البلاي ليست اللي غادير الشيمي اون سوليسيون راه فيها كلشي من الاول حتى الاخر. دونك خصك تبدا من الاول وتبقى غادي حتى الاخر باش تفهم كلشي. دونك البي اش كنساوي البي كا ا. دونك هنا غتكون عندنا بي كا ا بلس 1. دونك هاد لازم الا فاتت البي اش فاتت بي كا ا موان زا شنو غيكون عندنا؟ لا باز هي اللي اش اكبر بكثير من لاسيد. دونك لا باز هي اللي ماجوريتير. دونك لا باز راه اش راه ماجوريتير و لاسيد راه مينوريتير. في هاد لازون هادي اللي هي اللي درنا في الاول اللي هي بي كا ا موان زا. دونك في البي كا ا موان زا في هاد لازون هادي راه ا موان اصغر بكثير من اش؟ من لاسيد. لاسيد هو اللي كبر بزاف من لا باز. دونك لاسيد هو اللي ماجوريتير. في هاد البلايص هادي راه سي نورمال ملي كتكون بي اش كبر من بي كا ا. هنا راه لاسيد في هاد البلاصه هادي راه اش ا كبر من ا موان. ولكن هو الدياغرام دو بري ولكن ما عندكش حق نيجليجي. هذا كنيجليجيو هذا غير كبر منه. في هاد لابارتي هادي ا موان راه كبر من لاسيد ولكن ما عندكش حق. هذا راه بريدومينونس ديال لاسيد. دونك الا وصلتي لهاد البلاصه كيولي ماجوريتير ولا درتي لهاد البلاصه كيولي لا باز هي اللي ماجوريتير. دونك تعاودوا هاد لا فيديو بزاف د المرات. لا فيديو مهم بزاف.